مرحبا، أنا مها وهيدا البودكاست لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم بهيدا البودكاست أنا رح خبركن قصة حقيقية حقيقية يعني مزبوطة، يعني قصة صارت معي الأسبوع الماضي. يمكن تعرفوا انه الاسبوع الماضي سافرت من لبنان على روسيا، فانا هلأ بروسيا وحبيت خبركن شو صار معي بهيدي السفرة او بهيدي الرحلة. اوكي، وكمان لانه انا سافرت مع ابني كمان رح خبركن شو لازم تعملوا لما تسافروا مع ولد، وشو ما لازم تعملوا لما تسافروا مع ولد. اوكي فان شاء الله تتعلموا كلمات جديدة بهيدي الحلقة، وان شاء الله كمان تستفيدوا من الاشياء يلي رح خبركن اياها عن موضوع السفر مع الولاد. تمام، يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. قبل ما نبلش يمكن لازم خبركن انه انا كتير بكره السفر بالطيارة. شو يعني بكره؟ يعني ابدا ابدا ما بحب سافر بالطيارة، بكره هيدا الشي، وهيدا الشي كتير بيزعجني. يعني انا ابدا ما بكون مبسوطة لما اكون عالطيارة، ما بكون مرتاحة لما سافر بالطيارة. ف المهم، هلّأ يعني لمّا أنا سافرت يوم الجمعة، أوكي، يعني من شي 5 أيام، اليوم التلاتة، سافرت يوم الجمعة الماضية. لمّا سافرنا كان عنّا طيارتين، يعني كان عنّا رحلتين، ما كان في طيارة دغري من لبنان على موسكو، ما كان في طيارة دغري، يعني ما كان في رحلة مباشرة دغري من بيروت على موسكو. نحنا رحنا من بيروت أول شي على الأردن، وبعدين من الأردن من عمان على موسكو. ف يعني كان شي كتير صعب بالنسبة لإلي. هيدي مش أول مرة أكيد أنا بسافر هيك، بس دايما لما يكون في ولد كل شي بيصير أصعب. عفكرة قبل كان في كتير رحلات دغري من لبنان من بيروت على موسكو، بس هلأ بعد الحرب بين روسيا وأوكرانيا بطل في بطل في رحلات مباشرة، يعني ما عاش في رحلات مباشرة، يعني ما عاد في رحلات مباشرة من بيروت على موسكو، لأنه طيارة بطل فيها تطير فوق أوكرانيا، فلازم تعمل متل دورة، يعني لازم تروح على الأردن، من الأردن على روسيا، أو لازم تروح على تركيا، من تركيا على روسيا، وهيك. المهم، طيارتنا كانت الساعة 7:30 الصبح، طيارتنا يعني رحلتنا. أوكي، طيارتنا كانت الساعة 7:30 الصبح، فعادة نحنا لازم نروح على المطار قبل، أكيد قبل بأقل شي ساعتين. يعني إذا الطيارة أو الرحلة الساعة 7:30، أنا لازم روح على المطار، لازم كون بالمطار الساعة 5:30 الصبح، قبل بساعتين أقل شي. ليش؟ لأنه أكيد في اشياء كتير بتاخد وقت قبل ما نروح على الطيارة، قبل ما نطلع بالطيارة في اشياء كتير لازم نعملها. فأوقات بيكون في عجقة، يعني أوقات بيكون في كتير ناس بالمطار، عشان هيك نحنا لازم نروح قبل بساعتين أو أكتر حتى. أوكي، فنحنا رحنا تقريبا هيك، يعني الساعة 5:30 نحنا كنا بالمطار. نحنا يعني ظهرنا من البيت الساعة 5،
ونحن فقنا الصبح الساعة 4 عشان يعني ما ننسى شي، عشان ما نتأخر، عشان نلبس ونحضّر كل شي، فكانت صعبة شوي يعني بالنسبة لإلنا بكير، كتير بكير. المهم نحن وصلنا على المطار شي الساعة 5، 5:30 خلّصنا كل شي، يعني حطّينا الشنطة، عملنا check in، عطيناهن الشنطة و ورحنا على الpassport control و ومن بعدها رحنا نطرنا على الباب أو على باب الطيارة أو على البوابة. الحمد لله ما كان في كتير عجقة بهيدا الوقت، ولمّا فتنا عالطيارة لمّا بلشوا العالم وبلشوا الناس يفوتوا عالطيارة صار شي غريب عن جد وحلو ما بعرف نحن وفايتين عالطيارة، يعني أنا وابني بالوقت يلّي كنّا عم نفوت فيه عالطيارة شو صار؟ شافنا الكابتن شافني أنا وابني عم نفوت، يعني عم نمشي وبدنا نفوت بالطيارة، وصار يعني صار يضحك لابني وصار يقول له باي ما بعرف ليش قالنا يلا تعوا وفوتوا، يعني هو أشر لنا بإيده، عملنا إشارة بإيده إنه يلا تعوا فوتوا لعندي، فنحن فتنا عالطيارة وقلنا أو أنا يعني أنا قلت للموظفين قلت لهم سوري بس إنه الكابتن عم بيقلنا تعوا، الكابتن عم بيعيط لنا يعني عم بينادي لنا وعم بيقلنا تعوا فوتوا لعندي، فنحن فتنا لعند الكابتن و وأخدنا صورة أو ابني أخد صورة معه، صوّر ابني معه، أنا صوّرت ابني مع الكابتن و وهيدا الشي يعني ما بيصير كل يوم، أنا ولا مرّة صار معي هيك شي، وما بعرف ليش هيك صار عن جد، يمكن الكابتن حبّه لابني أو ما بعرف، بس كان كتير حلو أنا انبسطت وابني كتير انبسط وأخد صورة كتير حلوة، وهيدي الصورة رح تبقى ذكرى يعني دايمًا. و وبعدين لمّا خبّرت خيي عايش هون بروسيا، لمّا جيت لعنده وخبّرته شو صار كتير تفاجأ وكتير استغرب، وقال لي إنه عن جد كيف هيك يعني كيف هيك صار أو هيدا الشي عادةً ما بيصير أو حتى مش مسموح بالشركة يعني يمكن ممنوع إنه حدا يفوت أو ممنوع الولاد يفوتوا على هيدي الغرفة يعني غرفة التحكم أو يعني محل ما بيسوق الكابتن الطيارة، المهم أنا انبسطت وهيدي الرحلة أول رحلة من لبنان على عمان من بيروت على عمان كتير قصيرة كانت 55 دقيقة تقريبا ساعة. وكانت كتير مريحة يعني ما كان في مشاكل كان كل شي تمام وكانت شركة الطيران كتير منيحة حتى يعني حتى لو كانت الرحلة كتير قصيرة بس ساعة كان في أكل يعني هن جابولنا أكل جابولنا سندويشات جابولنا شاي وعصير لا ما في شاي ما كان في شاي بس عصير ساندويش وحلو فهيدي هي ومن بعد هيدي الرحلة يعني بعد ما وصلنا على عمان نحنا دغري وصلنا ورحنا على الترانزيت يعني ما عملت شي أنا ما رحت أخدت الشنطة من الشحن يعني الشنطة بقيت بالشحن أو هن بالشركة هن بياخدوا الشنطة من أول طيارة لتاني طيارة لأنه نحنا سافرنا مع نفس الشركة يعني نفس الشركة آمم، كان عنا طيارتين مع نفس الشركة، وهيدا الشي كتير منيح وكتير أسهل، لأنه أنا يعني ما عملت شي دغري نزلت من الطيارة عالمطار
ودغري بالمطار رحنا على الترانزيت وما عملنا شي، كتير سهلة. بس المشكلة كانت إنه لمّا وصلنا يعني بدنا نروح ننطر الطيارة التانية، فهن بتعرفوا إنه نحن ما فينا ناخُد معنا مي على الطيارة maximum 100 مِلِّ مي أو أي شي تاني، ف سائل أي شي سائل، فعشان هيك أنا اشتريت مي لإلي ولإبني من بيروت من السوق الحرة يعني من السوق الحرة duty free، وأكيد هونيك المي كتير غالية وأغلى بكتير من برا، فاشتريت مي يعني القنينة الصغيرة نص لتر حقها شي $2، فاشتريت 2. ولما وصلت على المطار بعمان آمم دغري لمّا وصلنا على الترانزيت أخدوا منّنا المي وأخدوا كل شي، فأنا ما كان لازم أعمل هيك، أنا نسيت أو إنه ما انتبهت يعني إنه نحن الرحلة الأولى كانت كتير قصيرة، فأكيد يعني نحن ما رح نشرب كتير مي بهيدا الوقت، كانت بس ساعة. المهم المهم وصلنا وعلى عمان وبعدين كمان يعني اشترينا مي من الأول ومش مشكلة أكيد. المهم إنه هن أخدوا الشنطة وهن عملوا كل شي. هلأ أنا ولا مرة سافرت مع نفس الشركة بهيدي الطريقة، كنت دايما سافر مع شركتين يعني حسب التيكتس، فكنت دايما أوصل على المطار من أول رحلة أخد الشنطة وأرجع من أول وجديد أعمل تشيك إن وحط الشنطة. كتير صعبة وكتير بتاخد وقت ومش حلوة، فعشان هيك أنا ما كنت متأكدة هيدي المرة ما كنت متأكدة من هيدا الموضوع إنه هن رح ياخدوا الشنطة، فعشان هيك كنت خايفانة إنه الشنطة ما توصل معي على موسكو وتتأخر، فأنا عشان هيك خلّيت معي الكمبيوتر، خلّيت معي اللابتوب بالشنطة، الشنطة الصغيرة يعني على ضهري بقي اللابتوب معي بالشنطة كل الوقت، أنا حملت اللابتوب كل الوقت على ضهري، وعشان هيك تعبت كتير، كانت الشنطة على ضهري كتير تقيلة، كمبيوتر مع كذا شي. فهلأ صرت أعرف للمرّة التانية إنه مش ضروري أنا يعني أحمل الكمبيوتر كل الوقت على ضهري، لأنه إذا أنا رح سافر بنفس الشركة أو مع نفس الشركة هن رح ياخدوا الشنطة وهن رح يعملوا كل شي. فالمهم نحن بعمان نطرنا الطيارة التانية شي ساعتين، نطرنا كان عنا نطرة بعمان وساعتين وقت مش كتير طويل يعني و ومن بعد هيدول الساعتين نحن طلعنا بالطيارة التانية و مشينا على موسكو. هلأ الرحلة التانية كانت صعبة شوي بالنسبة لإلي كانت طويلة، من عمان على موسكو 4 ساعات ونص. هلأ يمكن تضحكوا أنتم يمكن بتسافروا وقت كتير أطول من هيك، بس أنا مش معودة أو ما بحب أنا أسافر وقت كتير طويل، بالنسبة لإلي 4 ساعات ونص وقت طويل، خاصةً مع ولد، ويمكن لأنه أنا ما باحب السفر. المهم فبتاني رحلة أنا أبدًا ما كنت مرتاحة، ومتل ما قُلت لكم دايمًا لمّا أسافر بيوجعني راسي يعني بيكون عندي وجع راس، باحس حالي مش مرتاحة، باحس حالي أبدًا مش مبسوطة، وباحس حالي تعبانة، وباحس حالي مريضة، وكل شي باحس كل شي مش منيح. أكيد الحمد لله هلأ نحن خلّصنا من كل شي ووصلنا بخير وسلامة، بس كانت صعبة شوي. فالرحلة التانية كانت من الساعة 11:00 للساعة 4:00 بعد الضهر، فعشان هيك كان في غدا جابوا لنا غدا كان في أكل طيب، كان في لحمة أو دجاج، فهن عادةً بيسألونا بدكن لحمة أو بدكن دجاج حسب هن شو في عندن،
فنحن جبنا وحدة لحمة وحدة دجاج أنا وابني، وكان الأكل كتير طيب. هلأ هون خبّرني خيي شي أنا ما كنت عارفة إنه نحن ممكن نطلب أكتر، يعني ما بعرف إذا مزبوط، بس هيك قال لي خيي إنه أنا مثلًا ممكن أسأل إنه في بعد أكل إذا أنا ما شبعت يعني حسيت حالي إنه بعدني جوعانة، ففيي أطلب إنه أطلب أكل بعد، فيي أطلب وجبة تانية. فممكن بلكي بجرب أعمل هيدا الشي بالرجعة لما أرجع من موسكو على بيروت. فلأنه هن بيجيبوا كتير أكل يعني ما بيجيبوا على القد يعني ما بيجيبوا نفس العدد، نفس عدد المسافرين على الطيارة، ما بيجيبوا على القد، بيجيبوا أكتر. ما بيعرفوا يمكن ما بيعرفوا الناس شو رح تطلب، لحمة أو دجاج، فبيجيبوا زيادة، بيجيبوا أكتر. فإيه كان في وجبة غدا، كان في سلطة، كان في حلو، وكان في مي، كان في شو كمان جبنة وخبز، يعني متل العادة. بس انبسطنا أكلنا، ومن بعد الأكل كمان كان في قهوة أو شاي، وأنا جبت قهوة أكيد لأنه كتير بحب القهوة. و... وبهيدا النهار أنا ما شربت قهوة الصبح قبل السفر، لأنه ما بحب أشرب، ما بحب آكل لما يكون عندي سفر، بحس حالي أبدا أبدا مش مرتاحة. فإيه من بعد القهوة ما كان في شي تاني على الطيارة، فنحنا نمنا أو كل الناس نامت من عداية، لأنه أنا كتير صعب أنام، ما بعرف كيف بيناموا بالطيارة، يعني مش كتير مريحة الكرسي أو المقعد مش كتير مريح. هلأ نمت شوي، يعني ممكن نمت شي نص ساعة مش أكتر، بس كان حظنا حلو إنه ما كان في حدا حدنا، يعني كنت أنا وابني وبس، فكان في حدنا كرسي فاضية أو المقعد فاضي، عشان هيك ابني نام على كرستين، وأنا قعدت حاولت نام شوي، وكانت كتير طويلة بالنسبة لإلي حسيت الوقت كتير طويل، بس ماشي الحال، كان شي كتير منيح إنه ما كان في حدا حدنا على الكرسي التالتة. ولما وصلنا على موسكو بالمطار كان في شوي عجقة، كان في كتير ناس على الباسبورت كنترول، كمان نطرنا شي ساعة تقريبا لا خلصنا كل شي، لا أخدنا الشنطة، ولا ظهرنا وشفنا خيي. فهذه هي كانت الرحلة. هلأ كمان يعني الرحلة ما خلصت هون، لأنه المطار كان بعيد شوي عن بيت خيي، كمان بالتاكسي أخدت الطريق شي ساعة ونص أو ساعتين. ما بعرف إذا هن كمان هون بموسكو عادة يوم الجمعة بيكون عجقة، بس كان في عجقة سير، يعني كان في عجقة سيارات، كان في كتير سيارات على الطريق، فأخدت معنا الطريق شي ساعتين. فآخر شي وصلنا على البيت الساعة 7 بالليل. يعني نحنا بهيدا اليوم فقنا الصبح بكير الساعة 4، ووصلنا على موسكو على البيت الساعة 7. فبالنسبة لإلي يعني وقت كتير طويل، أكتر من 12 ساعة، تقريبا 15 ساعة سفر. ف بس إنه الحمد لله ما صار معنا مشاكل. ما بعرف يمكن نحن بلبنان مش كتير معودين، أو أنا يعني مش كتير معودة على سفر لوقت طويل ومسافات طويلة. لبنان صغير، وعادة نحن يعني ماكسيموم يمكن نروح بالسيارة ساعتين، إذا بدنا نروح على محل كتير بعيد ساعتين 3 ساعات ماكسيموم، مش أكتر من هيك. فيمكن عشان هيك. فإيه هيدي كانت رحلتنا باختصار. وهلأ رح خبركن هلأ بالجزء التاني من البودكاست شو لازم تعملوا وشو ما لازم تعملوا لما تسافروا مع ولد. فأول شي أنا عملت شي غلط، إنه أنا أخدت معي الكمبيوتر على ظهري، كتير تعبت لأنه أنا كنت كل الوقت حاملة الشنطة على ظهري، وكانت كتير تقيلة. فإذا أنتوا معكن ولاد حاولوا إنه ما تاخدوا معكن كتير أغراض،
آمم على الطيارة، لأنه في كتير وقت يعني طويل، في صف لازم نوقف بالصف وننطر دورنا بالpassport control ولمّا نروح على الطيارة، عشان هيك. هيدا أول شي. وتاني شي الولد يعني أكيد آمم كل شوي بيجوع، يعني كل شوي بده ياكل شي، فلازم تاخدوا معكن أكيد أكل snacks، فواكه، ساندويشات، بسكوي، أي شي. و وأنا ما بعرف، حسيت إنه أنا أحسن إذا باحط كل الأكل مع بعض بشنطة صغيرة، وهيدي الشنطة بتكون للأكل بس، هيك أسهل. إذا بده ياكل شي الولد دغري بيفتح الشنطة بياكل. وكمان أخدت معي كيس فاضي. شو يعني كيس فاضي؟ يعني كيس فاضي للزبالة، حطينا فيه الزبالة كل شي، يعني بعد الأكل حطينا فيه الزبالة، وهذا الكيس ضل معنا بالشنطة. شو كمان أهم شي، الولد دايما بحب يعمل شي، يعني دايما لازم يكون عم يعمل شي أو عم يلعب بأي شي، فما تنسوا الألعاب. أكيد مش ضروري تاخدوا معكن كتير ألعاب، يعني يمكن لعبة وحدة بس بتكفي بس، أو لعبة أو تلوين، دفتر تلوين مع تلوين، لأنه في وقت طويل يعني. فإذا أنتو ما كان معكن لعبة عالطيارة، الولد رح يزهق. شو يعني رح يزهق؟ يعني رح يحس إنه ما عم يعمل شي، رح يحس حاله مش مرتاح ومش مبسوط. ولمّا يحس هيك الولد، يعني لمّا يزهق الولد بصير كتير ما بدّي أقول مزعج، بس يعني مزعج شوي للأهل، لإنه بيصير كل الوقت أنا زهقان، أنا مش مبسوط، بدّي أعمل شي، بدّي ألعب، أوكي. يعني كتير بشعة، فدايمًا لازم يكون عم يعمل شي أنا بالنسبة لإلي. فأنا أخدت معي لعبة صغيرة، بس لعبة وحدة، أخدت معي كمان تلوين. الولد يعني لمّا يلوّن، التلوين بياخد وقت، بينبسط بالتلوين، وبيمرق الوقت أسرع، بيمرق الوقت أسرع على الطيارة. وشو كمان أكيد أهم شي، يعني أهم من كل هيدا، لازم تلبسوا شي مريح، لازم تلبسوا شي مريح، تياب مريحة، صباط مريح، كمان الولد نفس الشي. و وغير هيك رح تكون كتير صعبة إذا لابسين شي مش مريح أو مش عملي. كمان ما بدنا ننسى العلكة. أنا بالنسبة لإلي العلكة كتير ساعدتني، ما بعرف ارتحت شوي، أو حسيت إنه خففت لي الستريس أو خففت لي الضغط. نحن أوقات بنحس بضغط لما تطير الطيارة من مكان واطي لمكان عالي، أوكي، أو يعني لما يتغير الارتفاع، لما تطلع لفوق بسرعة أو هيك شي، بيسكروا دينينا. فالعلكة كتير بتساعد، أنا ساعدتني. وكمان العلكة مهمة تكون معنا عالطيارة. كمان فيكن تاخدوا معكن أكيد متل earphones لتسمعوا شي أو تحضروا شي. إذا بتحبوا فيكن تعملوا داونلود يعني قبل بوقت لفيلم أو أي شي، أغاني، موسيقى. فما تنسوا الإيرفونز، ما تنسوا الباور بانك كمان إذا ما في كهربا على الطيارة. وهلا أنا ما يعني مش كتير بعمل هيدا الشي، لأنه مع ولاد ما بحب إنه الولاد يحضروا وقت طويل. نحنا حضرنا كرتون يمكن شي نص ساعة، مش أكتر من هيك. وكمان كان في بالطيارة، كان في على الطيارة واي فاي، بس واي فاي بس للكرتون، يعني كان في أفلام، كان في هيك أشياء للولاد كمان. هلأ يمكن تقولوا إنه فينا ناخد معنا كتاب. بس أنا صراحة ما أخدت معي كتاب، لأنه بعرف يعني إذا ابني معي مستحيل أقدر أقرا شي أبدا. يعني أنا كل الوقت لازم أكون معه، ولأنه كل الوقت هو بيكون عم يحكي معي، عم يسألني أسئلة ما بتخلص. سؤال ورا سؤال ورا سؤال. يعني الكتاب ما بعرف. هلأ ممكن أنا كان فيي أقرا لمّا هو نام،
بس ما بعرف، كنت كتير تعبانة وحسيت إنه ما في أقرا شي إذا عم يوجعني راسي وإذا أنا مش مرتاحة. شو كمان أكيد أهم شي مع الأكل لازم ناخد معنا محارم ووايبس، لأنه الولاد يعني كل الوقت بحاجة لمحارم ووايبس، ما بنعرف شو رح يعملوا. ما بنعرف شو رح يوسخوا ايديهم، رح يوسخوا وجهن، رح يوسخوا تيابن. كمان هيدا الشي مهم، يعني مثل العادة مش بس عالطيارة هيدا، وين ما كان الأهل لازم ياخدوا معهم هيدا الأشياء مع الولاد. شو كمان أكيد كمان في ناس تاخد معها مخدة أو شي للرقبة، يعني للسفر شي بحطوه حول الرقبة ليقدروا يناموا ليقدروا يرتاحوا شوي عالطيارة. بس أنا حسيت إنه ما بدي آخد معي كتير أغراض، ما بدي أحمل معي كتير أشياء، فأنا ما أخدت. وفينا نطلب على فكرة، فينا نطلب مخدة يعني من الموظفين على الطيارة. بس أوقات بيكون في مخدات عندن للناس للمسافرين. هلأ هن اسمن أنا لازم قلكن يعني اسمن الأشخاص يلي بيشتغلوا على الطيارة إلن اسم أكيد. هي إذا كانت مرة أو صبية بيكون اسمها مضيفة طيران. والرجال أو الشاب بيكون اسمه مضيف بظن. مضيف. فا ايه فينا نطلب منّن من المضيفين أو المضيفات، فينا نطلب منّن تكاية أو مخدة، يعني مخدة للراس أو للرقبة. فأنا بعتقد هيدا كان كل شي، ما بعرف إذا نسيت شي. إن شاء الله تكونوا تعلمتوا كلمات جديدة. ما بعرف إذا رح تحسوا شوي يمكن هيدا البودكاست أصعب من غيره أو في كلمات جديدة كتير. أم، بس يعني بتمنى تكونوا تعلمتوا اشياء جديدة. واذا عندكم اي سؤال خبروني. ما تنسوا اذا انتم بتحبوا تاخدوا النص تبع هيدا البودكاست فيكن تروحوا على باتريون تشتركوا. وانا بشوفكن ان شاء الله بحلقة جديدة. ويلا ان شاء الله نهاركن يكون حلو. شوفكن قريبا. مع السلامة.